الرحمن الرحيم. ان شاء الله بحول الله غادي نكملوا الموضوع اللي بدينا ديال الدوره الاستدراكيه ديال 2017. دونك نشوفوا الجزء ديال لانستالاسيون دو كوموند اي ديباناج دي موتور ا كورون كونتينيو. داكور. دونك نبداو على بركه الله نشرحوا لينونسي كيفاش داير. دونك عندنا هنايا واحد التران. دونك هذا التران هذا كيخدم بجوج ديال لي كورون. دونك اون فونكسيون سو كاتينير دو اتونسيون التيرناتيف 25 كيلو فولت 50 هرتز. داكور. ولا كيخدم عندنا الفونكسيونمون ديالو سو طونسيون كونتينيو ديال 1500 فولت او 3000 فولت. داكور. دونك هنا دون نوتر كا يعني في هذا البروبليم هذا غادي نحاولوا ندير لو فونكسيونمون سو كاتينير اتونسيون كونتينيو 1500 فولت. دونك باش غنخدموا. دونك هادي غير ليماج ديالو. دونك غادي نحاولوا نشوفوا لا بارتي ليتود ديال لا بارتي اللي عندنا هنا. دونك هذا ان موتور اللي هو نديروا ليتود ديال ان موتور اللي هو سيري. داكور. دونك هنايا غادي نحاولوا نهضروا عليه. دونك عندنا لو موتور سيري utilisé pour la traction ferroviaire a les caractéristiques nominales suivantes. Donc عندنا la tension d'alimentation هي U كتساوي 1070 فولت. intensité هي I est égale à 530 ampères. la vitesse de rotation هي 2820 tours par minute. Donc les valeurs des résistances les R grand R ou petit r. Donc la valeur de la résistance grand R هي ديال l'induit. D'accord. ديال l'inducteur plutôt. R est égal à 0,013 ohm. وعندنا petit r هي la résistance ديال l'induit. هذه ديال l'inducteur وهذه ديال l'induit. R est égal à 0,025 ohm. Donc هذا représente l'inducteur وهذه représente l'induit. وعندنا واحد لو كورون اي اللي شفنا هنايا هو 530 امبير. وعندنا اون طونسيون داليمونطاسيون هي 1070 فولت. دونك نجيو لهنا نديرو 1070 فولت. وهنا اي كتساوي 530 امبير. داكور. وعندنا جوج ديال ريزيستونس. وعندنا سي لا فورس كونتر الكتروموتريس. داكور. دونك هنايا لا كيستيون شنو هي؟ Donc la question 22. Pourquoi utilise-t-on un moteur à excitation série dans le domaine de la traction? يعني علاش كنستعملو حنايا يعني علاش كنستعملو لي موتور سيري. دونك هنايا اون utilisons un moteur سيري. علاش؟ لان عنده لو كوبل يعني عنده لو كوبل ديالو très élevé. Donc j'ai la question 22. Donc car le couple est très élevé. Donc le couple est très élevé. كبير. عندنا لو كوبل. شنو هو لو كوبل؟ سي اش كيساوينا واحد لا كونستانت كا فوا في فوا اي. واضح؟ دونك باش نبينوا بان لو كوبل هنايا راه كيكبر. دونك هنايا الى لاحظنا دونك هنا لو كوبل كيكبر. دونك هادي راه غادي ما مبيناش هنا ولكن هنا غنبينها. دونك فاش كتكون عندنا لا شارج سيتادير عندنا لا كونسوماسيون ديال الكورون. ومن هاد يعني من هاد العلاقه شنو عندنا السي كتساوي ك فوا في فوا اي. هادو نعتبرهم دي كونستانت. دونك الا زدنا فهنا كيتزاد. واصلا هاد في هادي شنو هي؟ هي واحد كا فوا اي كا بريم. دونك تصبح عندنا سي كتساوي هي كا فوا كا بريم فوا اي او كاري. دونك هادي كا بريم نقدروا نعوضوها بواحد لا كونستانت هي سي فواحد لا كونستانت كا بصفه عامه فوا اي او كارون. داكور. دونك هنا غادي يصبح عندنا الشكل على هاد الشكل هكا. دونك هنايا
كل ما زدنا في لو كورون كل ما لو كوبل كيتزاد على هذا الشكل هذا. هذا هو الموتور سيري. داكور. دونك هنايا غنكملو يعني نمشيو نكملو لي كيستيون ديالنا. دونك ندوزو لا كيستيون 23. شنو كتقول لك لا كيستيون 23؟ لا كيستيون 23 calculer la force contre électromotrice E. دونك بغاو E. شنو كتساوي E؟ دونك عندنا U لا طونسيون U يعني او بورن. الا جينا نشوفو هنايا U من هنا لهنا اش كتساوي؟ كتساوي هي E زائد R grand R فوا I زائد petit r فوا I. دونك هي هادي E زائد grand R زائد petit r فوا لو كورون نومينال. وبالتالي E غتساوي لنا هي U ناقص R حول هادي الجهة بلس petit r فوا I. دونك U شحال هي عندنا؟ هي 1070 ناقص grand R هي 0.013 زائد 0.027 ها مضروب الكورون نومينال شحال قلنا؟ هي 530 أمبير. دونك هذاك الشيء اللي غنحسبوه على حساب نديرو الكالكول ديال القوا كتساوي لنا 1048 تقريبا فاصلة 8 فولت. داكور. دونك احنا خرجنا دونك دابا غادي نحاولو ندوزو الكيستيون نيميرو 4 لا بويسونس ابسوربي بي ا. بغاو لابسوربي بي ا. دونك هنايا على حساب ان موتور اكسيتاسيون كيف ما كنقولوا غنخدم لي ريزيستونس انا غران تير بتي تير وعندنا هنايا هي او وعندنا هادي هي او وعندنا هذا هو اي. دونك لا بويسونس ابسوربي توتال شنو هي؟ هي U d'alimentation ضربة في الكورون نومينال. دونك U شحال هي؟ دونك U هي تقريبا هي 1070 مضروبة في الكورون نومينال هي 530. هذاك الشيء اللي لقيناه غادي نلقاوه غاش بالواط. دونك كنلقاو تقريبا هي 567.1 الكيلو واط. واضح؟ دونك هذه لا كيستيون اللي حسبنا بي ا 24. غادي ندوزو لا كيستيون 25. دونك لا كيستيون 25 لا كيستيون 25 شنو كتقول لك؟ كالكولي هانتوما لاحظوا معايا كالكولي لي بيرت ديسيبي بار ايفي جول دون لاندوي اي لاندكتور. دونك هنايا لي بيرت جول توتال شنو هي؟ هي لا ريزيستانس ديال لاندكتور زائد لا ريزيستانس ديال لاندوي نضربها في لو كورون اش او كاري هي ار فوا اي او كاري. دونك هنايا دابخي لي كالكول غادي نلقاوهم كيساويو 11.24 ديما بالكيلو واط. صافي. ار راه معروفه عندي هي 0.013 وبتي تير معروفه عندي هي 0.027 و اي معروف عندي هو 530 امبير الوحده. دونك هنا غتجيني كبيره دونك غادي نحولها بلاش الكيلو واط. دونك دابا لا كيستيون اللي جايه من موراها شنو هي؟ لا كيستيون 26. هذه لا كيستيون 25. لا كيستيون لا اسمحوا لي هذه لا كيستيون 26. صافي. دونك هذه لا كيستيون 27. La question... Non, c'est 25. Donc 26. Donc la question 26. La puissance utile, U, c'est les pertes constantes qui sont là. Donc nous نعطيكم واحد القاعدة باش تعرفوها. نردها لكم. هنا P, A, la puissance absorbée. كتعطينا la puissance électromagnétique, كتعطينا la puissance utile. واضح؟ دونك غادي نحاول نبين هادي كيمشيو لنا منها لي بيرت جول توتال اللي فيهم لي بيرت جول ديال لاندوي زائد لي بيرت جول ديال ليكسيتاسيون. صافي. وعندنا هادي هي هنا وهنا كيمشيو لنا لي بيرت كونستانت. دونك شنو بغاو هما؟ بغاو لا بويسونس اوتيل هي لا بويسونس ابسوربي
moins la somme ديال لي بيرت. دونك هي بي ا ناقص ناقص بيرت جول توتال اللي حسبنا قبيل ناقص لي بيرت كونستانت. دونك بي ا اللي هي ديجا حسبناها لقيناها هي 567. دونك هي 567.1 ديما بالكيلووات ناقص لي بيرت جول هي 11.24 ناقص لي بيرت كونستانت كيف ما كتلاحظوا هنا هي 5 كيلووات ناقص 5 كيلووات. دونك هذاك الشيء لا بويسونس اوتيل الا حسبتها راه غادي نلقاها بالكيلووات غنلقاها تقريبا 550.86 كيلووات الا ما غلطش في الحساب. داكور. دونك هنايا بالنسبه لنا حنا جاوبنا على لا كيستيون اللي هنايا. دونك دابا غادي نحاول نحاولوا نشوفوا لا كيستيون اللي موراها. دونك لا كيستيون اللي موراها لا كيستيون 27. شنو هي لا كيستيون 27؟ لا كيستيون 27 كتقول لنا يعني انا نبينها لكم مزيان باش تشوفوها. ها هي. دونك déduire le moment du couple TU et le rendement du moteur. دونك حنا كنعرفوا بان عندنا لو كوبل اوتيل شنو كيساوي. يلا شي واحد يذكرنا بها. دونك لو كوبل اوتيل كيساوي لنا هي لا بويسونس اوتيل مقسومه على اوميغا هي بي يو على اش على 2 بي ان سور 60. واضح. دونك بي يو راه ديجا حسبناها. بي يو ديجا حسبناها لقينا 550.86 صافي. علاش على 2 بي ان ديجا في المعطيات غنقلبوا على ان في المعطيات فين هي نقلبوا على ان شحال عطاو فيها. دونك ان ها هي عطاونا 2820. واضح. دونك ان 2820. دونك غادي نكتبو هنايا فواياش فوا 2820 ونقسمو على 60. داكور. دونك هادي راها بالكيلووات. دونك نحولها الا بغيت نحولها غنضربها في 10 أس 3 صافي باش نلقى بالواط. دونك هنا غادي نلقى تي يو كيساوي ليا 1865.36. الوحده ديالو هي نيوتن في المتر. واضح. دونك هادي لا كيستيون 27 جاوبنا عليها. دونك ندوزو لا كيستيون 28. دونك لا كيستيون 28 شنو كتقول ليا. لا كيستيون 28 كتقول لي كالكولي لا فالور دو ريوستا دو ديماراج اللي غنبينها لكم معايا هنا صافي. كالكولي لا فالور دو لا ريزيستانس دو ريوستا دو ديماراج هي هادي sachant que le courant de démarrage doit être limité à 1000 ampères. دونك هنا بغينا نحسبوا هذيك ار اش كيف ما كتلاحظوا. انا نحاول نرسمها هنا باش تكون الامور واضحه. ها هي. دونك ريوستا دو ديماراج صافي. ها ار ديال الاندكتور و ار ديال اش ديال الاندوي. واضح. هي. دونك هذا هو او ولكن هذا هو لو كورون اي دي. ضروري ما خصني نبقى نرسم بحال هكا باش نفهم. وهذه هي او صافي. دونك هنا شنو قالوا لنا. قالوا لنا نكالكوليو لو كورون ريوستا دو ديماراج نكالكوليو يعني نكالكوليو لا فالور ديال ريوستا دو ديماراج او ديماراج. وهذه خصنا نعقلوا عليها. او كتساوي زيرو. علاش؟ لان ان كتساوي زيرو لا فيتاس. يلا بغي ديماري يعني راه ما كايناش لا فيتاس. نبينوها من هنا. واخا عندنا العلاقه العامه او كتساوي ك فوا في فوا ان. هذه العلاقه العامه معروفه هذه. وبالتالي الا كانت يلا او ديماراج ان كتساوي زيرو
مباشرة هذه غادي تكون كتساوي زيرو. بالتالي العلاقة اللي غتكون عندنا U اللي كتساوي هي RH زائد R زائد بتيت R مضروبة في لو كورون دو ديماراج زائد E، هذه كتساوي زيرو. بالتالي غتساوي لنا U كتساوي لنا RH زائد R زائد بتيت R لو تو فواياج فوا ID. صافي. الور غادي نديرو هنايا RH كتساوي، ولا نمشي غير بشويه واخا، زائد غنحول هذيك لهنا وهذه نحولها هنا، زائد ار زائد بتيت ار، راه ما درت والو فوا اي دي كتساوي يو، غير ديت هذه لهنا وديت هذه لهنا. دونك شنو غتولي يو مقسوم على اي دي كتساوي لنا هي ار اش زائد ار زائد بتيت ار. بالتالي ار اش غيساوي لنا هي يو على اي دي صافي ناقص ار صافي ناقص، ولا ندير قوسين هنايا، زائد بتيت ار. صافي. دونك هذه هي العلاقه اللي غادي تكون عندنا، تكون عندنا ار اش كتساوي يو على اي دي ناقص هنا. دونك وفي التالي دابخي لي كالكول اي دي راه معروفه، اي راه عطاوها لنا هي 1000، هذه راه معطيه لنا، دونك كتشوفوا ار معطيه ودي معطيه ودي معطيه، وبالتالي شحال غنلقاو بانها كتساوي 1,03 اوم. صافي. لا كيستيون هادي اش من كيستيون اللي قلنا، هادي 28. دابا لا كيستيون 29. لا كيستيون 29 غادي نشوفوها لهنا. لا كيستيون 29 شنو قالوا لنا؟ كيل سوغا، ها هي نسمحوا لي وي باردون، ها هي. Donc, quelle serait la puissance PD dissipée dans le rhéostat de démarrage pendant le passage d'un courant de démarrage؟ بغا لك شحال هي لا بويسونس اللي ضاعت لنا هنايا، لا بويسونس اللي كتضيع لنا، لا بويسونس ديسيبي في الريوستا دو ديماراج. دونك هنايا لا بويسونس ديسيبي في الريوستا دو ديماراج شنو هي؟ هي ار ريوستا دو ديماراج فوا لو كورون اي دي او كاري، هذه هي 1,03 مضروبة في 1000 اش او كاري. دونك شحال غتعطينا بي دي؟ بي دي غتعطينا هي 1030 اش 1030 واط، 1030 كيلو.